جماعة، لازم تحوسوا لي المصاغر اللي يعرفوا يلعبوا بالون في الاحياء. شوف يا شيخ، راني تفتت منه مليح وسمعت كاين زوج وليدات في la rue Cosmi، قال لك la relève تاع بولي، انا هادو ما نعطيهمش. اليوم. واش جماعة، كش ما درتو فيها؟ ما فيها والو، واحد ما يقنع. اه، انا لقيت واحد يقنع fort. اسمع، باباه directeur تاع ال DGS. مليح، هو وليدو يلعب شوية يقنع. كم وليدو؟ وش بيك انت يا باباه؟ هو الصح. بكري. وانا ثاني يا شيخ نحوس كاع الجزائر زنقه زنقه. احنا الهدف تاعنا يبقى نديرو جيل يشرفنا في المستقبل. هيا تكلوا على ربي، يعطيكم الصحة. صح شيخ. عندكم 48 ساعة في يدكم ما. اليوم. باباه directeur تاع DGS، الزربيت نشروه، ال transport كاين، l'hôtellerie كاين، حاجة ما تخصنا، coupe d'Algérie برك، هذا ما كان. مليحة هذه والله غير مليحه، بصح يخصونا شوية les joueurs على بالك. ايه، هذا la faute تاعو، هذا يروح لي وين les quartiers populaires، روح وين les villas، وين les villas كاين المرفين، كاين شكاره. بكري. بابيو راسي. بابيو راسي. بابيو راسي. اليوم. بدلت يا شريكي، اسمع، لازم نلبسو كيما هما لا تشيتشي. صح، بدل الله، ولا نهضر معاه ثقيل. نهضر مع فرنسي. او ciao ciao لي. Oh bonjour monsieur. Vous allez bien monsieur؟ Ah, ton fils il est grand joueur hein. Regarde les abdominaux. Voilà, c'est des chocolats et des gâteaux. Ah oui, les gâteaux, bien, il faut manger trop. Monsieur, ton fils est un grand joueur. Même toi, tu es un grand joueur, hein. Non, je suis pas un grand joueur. Et, le gosse, il a même pas pratiqué le football. Tu vas jouer avec nous, le gosse il est fort. Tu vas voir, il est fort. بكري. يلي تحب تعمل ال sport شارك في المولودية، leur club هو المشهور في شمال افريقيا. اليوم. بابا هو اللي دخلني، جاي يخافوا مني باش يولوا يوروني في التلفزيون. عبدت على الجرح الهدا اللي داير حالة في les entraînements. بكري. تنجم ولا ما تنجمش؟ ننجم. نحيهم l'équipe، هذا ما ينجمش. ننجم. اليوم. امشي، اسكت اسكت. وهادو دركا ما يلعبوش. وين يلعبوا؟ شبيك؟ هادو مرات ندخلهم لهنا، ما نخلطوش حنا الشوك بتاع الياسمين. شوف هذا. شوف هذاك اش داير. social، امشي امشي. يا اخو، حنا اللي كاين دراهم يجي يلعب، ما كاينش دراهم ما يجيش يلعب. تسمى غير. هذه هي، حنا نحبوا هادو يا فاخر ما يدوش معنا. هكذا فهمنا، هكذا فهمنا. هذه ال foot دركا دراهم. بكري. اليوم. صحابي نديرو سيلفي نحطوها في فيسبوك. بكري. يا الولاد، اليوم عندنا ماتش صعيب بزاف، المدة تاع حنا نونطرينيو 11 سنة، ماذا بينا نديرو نتيجة، وما تنساوش باللي كاين غاشي برا، راهو ستاد مملوء. وحاجة تانية، راهو يقول الرئيس باللي en cas تربحوا عندكم تلفزيون من نوع énième noir et blanc، واللي marquer عنده poste cassette من نوع énième تاني. انا اليوم دينا ناكلو ناكلو. اليوم بدون واش نجمعوا ان شاء الله. واحد زوج ثلاثة. اليوم. اسمع، انا 25 مليون ما نلعبش. انا والله ما نلبس، زعما معيش كاع روحي معاك، انا نطلبو. وين تكون 25 هذه يا شيخ؟ وين وين؟ تاع قالوا هذه. junior هنايا. واش كاين؟ تلعبوش؟ ما سمعتش واش كاين؟ قال لك 25 مليون، مريض هدايا، نطلبوا له هدايا. يا واسمك مريض انت، 250 نلعبوا. بكري. اليوم. يا خا هذا الماتش هذا راك تشوف خو، باسيلو باش نبداو بريما 250 مليون اكسيون ما داروهاش. راقد بصح عندك الحق ترقد، انا مهبول نتفرج فيهم. قال لك بطولة المحترفة، المحترفين هادو المنحرفين هادو. والله غير والو، صباح ما يدوروا في ال touche. انا نرقد خير، championnat تاع موزمبيق وخير منهم. تعيوا فشلوا. عاود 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 يحب باباكم، عاود حوس على الخبز تاعي ما صبتوش. بلاد ولا هنا كل واحد كيش داير، تجيك شغل فواكه وخوض. خاطي عاودوها معليش، hésitation بزاف. عندو كثير اليوم من عندو عندو هذا دبروا القوي يقول الرايس دبروا. هكا هيا الجزائر، تحيا الجزائر. شو هذا؟